السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ أعزائي التلميذات. نوسيون دو لوجيك وغنشوفو ريزونمون باغ ريكورونس ونشوفو ليكزارسيس الثاني. ليكزارسيس الثاني شنو تيقولنا؟ Alors, deuxième exercice qui nous montre par récurrence que quel que soit n élément de grand N, A petit n égale 3 à la puissance 2n plus 1 plus 2 à la puissance n plus 2 est divisible par 7. Alors, on a montré par récurrence. Alors, mais qui nous montré par récurrence, كتكون الأمور واضحة وباينة. إلا قالوا غير montré, donc كاين بزاف ديال لي ديمونستراسيون شنو غادي باش غنعرفوها حنا باغ ريكورونس. باغ ريكورونس اش غنشوفو هنا عندنا كيلكو سوا ان اليمون دو كونت ان. هنا كيبان لنا غير لي زان. هنا عندنا ان انديس ا انديس بيتي ان ايكال 3 على بويسونس 2 زان. هنا ضروري غنديرو لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس. Alors, غنشوفو لا كوريكسيون اللي هي هادي. غنديرو لا كوريكسيون. alors كنكتبو raisonnement par récurrence. كتبو هاد الجملة هادي حيث هما قالوا لنا montrer par récurrence. Alors حنا كنعرفو لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس فيها 3 étapes. أول حاجة كنديرو لا فيريفيكاسيون ولا لينيسياليزاسيون وكنمشيو لأصغر عنصر في هاد سميتو في داك لونسومبل اللي عطاونا، حيت لي دوني كانوا عندنا هما كيلكو سوا ان كيلكو سوا ان اليمون دو غران ان. اذا شنو هو اصغر عنصر في هذا الاليمون هذا؟ هو الصفر. اذا شنو غنديرو بور ان ايكال زيرو. اذا فيما بانت ليا ان غادي نعوضها بزيرو. انا عندي لي دوني اللي عندي هما هادو. alors عندنا 3 à la puissance 2n plus 1 plus alors 2 à la puissance n plus 2. alors pour n égale à 0 فيما بانت لي n غنعوضها بزيرو غتولي عندي هي n indice 0 كتعطينا هي 3 à la puissance 2 fois 0 plus 1 plus 2 à la puissance 0 plus 2. هذه كتعطينا 7. دونك هذه غتعطينا 3 حيت 2 fois 0 هي 0 غتبقى لنا بيسونس دونك 3 على بيسونس 1 هي 3 وهنا غتبقى لنا 2 على بيسونس 2 غتعطينا هي 4 3 بلس 3 بلس 4 غتعطينا دونك غتعطينا 3 بلس 4 اللي غتعطينا هي 7. دونك كنكتبو دونك A 0 est divisible par 7 est divisible par 7. D'où la proposition est vraie pour n égale à 0. pour n égale à 0. alors ملي كنقولوا هذا divisible par 0 دونك كندوزو لدوزيام ايتاب اللي هي l'étape ديال لا سيبوزيسيون ولا l'hérédité ولا l'hypothèse. دونك شنو كنديرو؟ دونك دوزيام ايتاب شنو هو؟ هذا كان ليطاب الاول وهذا دوزيام ايتاب. شنو كنديرو اون سيبوز. دونك كنتبعو المراحل ديال لا ديمونستراسيون باغ ريكورونس. اون سيبوز كو A indice petit n est divisible par 7
نقدروا نكتبوا هذه الوغ باغ 7 نكتب 7 مزيان. الوغ نقدروا نكتبوا هاد اي ديفيزيبل باغ 7 نقدروا نديروا ليكيفالونس ديالها هي signifie que الوغ عندنا ا هي كتعطينا 7 ك tel que k élément de grand n. إذا هذا الكتاب هذا on suppose que a indice petit n est divisible par 7 signifie que هي هذه a indice égale indice n égale à 7k avec k élément de grand n. Et on démontre on montre que registre a indice petit n plus 1 est divisible par 7. Donc هاد الجمل هادو كلهم كيكونوا كيتعاودوا. إذا غنمشيو غنكتبو a indice petit n plus 1 égal. Alors فيما بانت ليا n كنعوضها ب n plus 1 اللي هي غتعطينا 3 à la puissance 2. Donc هنايا n plus 1 add plus 1 plus 2 à la puissance n plus 1 plus 2. Donc غنمشي نكمل الحساب ديالي. هذه غتعطيني هي a indice petit n plus 1 égale غتعطينا هي 3 à la puissance 2n plus 1 plus 2 plus 2 à la puissance n plus 2 plus 1. غير درت لا بيرميتاسيون ديال هاد لي نومبر هادو حيت لا ملتيبليكاسيون لاديسيون اي كوميتاتيف. نكمل الحساب ديالي. هادي غتعطيني هي a على indice n plus 1. الوغ هادي غتعطينا هي 3 واحد تريك كاين هنايا الوغ بلس 1 وهنايا fois 3 à la puissance 2. Donc jeu de puissance plus 2 à la puissance n plus 2 fois 2. Donc عندنا deux nombres de même base كنجمعوا les puissances ديال هنايا puissance 1. هنا غادي نقدر نكتب a indice n plus 1 égale à la 3 à la puissance 2n plus 1 fois 9 plus 2 à la puissance n plus 2 fois 2. هاد 9 هادي غادي نعاود نغيرها غتعطينا هي a على indice n plus 1 égale 3 à la puissance 2n plus 1 fois 7 plus 2. هاد 9 غيرتها ب 7 plus 2 plus 2 à la puissance n plus 2 fois 2. هنايا هادي غتعطينا هي je vais développer هاد l'expression هادي غتعطينا هي 7 multiplié par 3 à la puissance 2n plus 1 fois 3 à la puissance 2n plus 1 fois 2 plus 2 fois 2 à la puissance n plus 2. Donc je peux factoriser par هنايا par 2 هادي كاينه 2 هنايا وكاينه في هاد الاكسبرسيون هادي غتبقى لنا هي غتبقى لنا هي 7 او ا ان نو نبدل اللون الو هذا
غتبقى لنا هي A على indice n plus 1 égal هادي غتعطينا هي 7 هادي 7 fois 3 à la puissance 2n plus 1. Donc je peux factoriser par 2 plus 2 facteur 2 à la 3 à la puissance 2n plus 1 plus 2 à la puissance n plus 2. هذه شكون هي كنا درنا كتبنا هذه عندنا هي راه غتعطينا a à la puissance indice n plus 1 égal هنايا عطاتنا 7 multiplié par 3 à la puissance 2n plus 1 plus 2 على شكون هي هذه هي 7k هذه 7k اللي كنا وضعناها قبيله اللي كنا درناها لا سيبوزيسيون ديالها وهذاك الشيء علاش كيتسمى ريزولمون باغ ريكورونس. اذا غنرجع لهذه اللي هي غنديرها بالحمر غتعطينا هنا هي 2 الوغ غتعطينا هي 7k نقدروا هنايا عندي هنايا 7 وهنا 7 alors je peux factoriser par 7 alors غتعطينا هي a indice n plus 1 égal alors je peux factoriser par 7 alors غتعطينا هي 3 ديال indice exposant 2n plus 1 plus 2 وهذه نقدر نديرها هي k prime. دونك هذه كتساوي كتعطينا هي 7 فوا k prime. اذا الا كانت عندنا عطاتنا هاد a indice n plus 1 عطاتنا هي 7 k prime avec bien sûr avec k prime راه هي 3 la puissance 2n plus 1 plus 2. دونك شنو غادي نكتبو؟ alors je peux écrire هنا نكمل هنايا نقدر نكتب alors a indice n plus 1 égale 7k prime. Donc je peux conclure que a indice n plus 1 est divisible par 7 par 7. إلا كانت a indice n plus 1 est divisible par 7 donc ou bien d'où quel que soit n éléments de grand N on a a indice petit n égale 3 à la puissance 2n plus 1 plus 2 à la puissance n plus 2 est vrai ou bien est divisible par 7. وهذا النوع من التمارين كلهم تقريبا كيخرجوا بنفس الطريقه كيكونوا دي تريك اللي كتخصك تعيق بهم. اذا غنكتفيو بهذا القدر. دمتم اوفياء، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب. الى تمارين اخرى ان شاء الله من نوع اخر باش ننوعوا التمارين. والسلام عليكم ورحمه الله.